السلام عليكم. تيم غالي وفر لك اقوى هاك وبس تلعب بيهم على حسابك الاساسي وبدون ولا دقيقه بند. تلعب بماجيك، تلعب بكشف، تلعب بينبوت، كل حاجه موجوده. تفاصيل الهاك والبايباس موجودين في سيرفر الديسكورد في اول تعليق. ابو اطلع رسالة عشان ما المصحف هبلغ عليه. انا لسه ما شلتش الرسالة. ما تيجي أكمل بقى ربنا يفتح عليك لا لا ويبارك في أحفادك. لا كده. ما تشوفني. سيد كرامي ولا صدق الوصول رقد عن